السلام عليكم. على طريقة دكتور مصطفى محمود الرائع العظيم بنحييكم. دكتور أحمد الجويلي مع حضراتكم، دكتور صيدلي. وفي الفيديو البسيط ده هنشوف تجربة أو أكتر رائعة جدا علشان تورينا قد إيه خطر العطس في مكان مقفول، بأجهزة وأدوات خاصة، ليزر وكاميرات عالية الدقة. هنبدأ نشوف إيه اللي بيحصل لما صاحبنا يعطس، ونشوف القطيرات الصغيرة اللي ممكن يبقى حجمها أو قطرها 1/10,000 من الملي. أهو صاحبنا هيعطس اهوت، وهنبدأ نشوف اللي بيحصل. أو عطس، هنبدأ نشوف اللي بيحصل. القطرات الكبيرة اللي حجمها 1 ملي دي بتقع على طول، ودي اللي كنا زمان بنقول إن يعني مفيش منها خطر. لكن لو بصينا كده بشكل آخر، بص هتبدأ تلاقي فيه قطيرات صغيرة حجمها أصغر بكتير جدا جدا بيفضل موجود في الهواء، بتفضل عايمة في الهواء. منتهى الخطورة. من زاوية تانية خفيفة جدا جدا، بيسموها مايكرو دروبلتس أو القطيرات الصغيرة أو الدقيقة. بشكل آخر اكتشفوا أن الموضوع مش مجرد العطس، لا، ده أنت لما بتيجي تكلم واحد صاحبك في مكان مقفول نوعا ما، الموضوع لما بتتكلم بصوت عالي بيبدأ يخرج عدد من القطرات برضو اللي بتفضل عايمة في الهواء زي ما هنشوف حالا. لمجرد بس ان هم بيتكلموا بصوت عالي بتبدأ تلاقي القطرات دي حواليهم في كل مكان بينهم وبين بعض. بتفضل موجودة في مكانها، ما بتتحركش، ما بتروحش في حتة تانية. محدش يقدر يحدد بدقة لغاية دلوقتي كام مايكرو دروبلت ممكن تسبب عدوى، سواء بفيروس كورونا أو بغيره. لكن احنا محتاجين نحمي نفسنا من الكلام ده إلى أقصى حد. أو بيقول إنها بتحمل الفيروسات، ممكن بعد كده احنا نتنفسها والعياذ بالله من فرد الآخر. ودي بتبقى أهمية الكمام يا جماعة في التجمعات. لما بيبقى المكان مقفول زي فصل مثلا بدون تهوية كافية، الخطورة بتبقى أشد. في محاكاة المعمل ده بيبدأ يشوف إيه اللي هيحصل لو واحد بس كحة واحدة، وفي حوالي 10 أشخاص في المكان. كح يا ريس. أدي كحة واحدة. القطيرات الكبيرة شوية بيبقى لونها أزرق أو أخضر، ودي بتنزل بسرعة خلال 10 ثواني أو دقيقة بالكتير، وبتتواجد على الأرض. المصيبة بقى في اللي فوق. هنا ركزنا على المايكرو دروبلتس بس. شوف بتقعد قد ايه في الهواء. بص 5 دقايق، 10 دقايق، 15، بص لغاية 20 دقيقة لسه موجودة في مكانها في الهواء، عالقة في الهواء. كل اللي موجودين ممكن يتعادوا بالشكل ده. يقولك دي ما بتتحركش في مكانها خالص، ثابتة في المكان، ودي خطورتها. لمجرد ان واحد كح بس اكتر من 100,000 مايكرو دروبلت خرجوا من بقه. ايه بقى الحل للكلام ده؟ الحل في منتهى البساطة. بص لو بس فتحنا تيار هواء، يعني فتحنا الشبابيك، خلينا فيه تهوية كويسة للمكان. بص اللي يحصل، بتتكنس زي ما احنا شايفين، وتخرج الدروبلتس او القطيرات الدقيقة دي
من مكانها Microdroplets are quickly swept away. بشكل سريع. They're very small and light, so any airflow will get rid of them. لمجرد إنها خفيفة فهنا بتكون ميزة أول ما نفتح تيار هواء، يعني زي ما صاحبنا هيقول بعد شوية يكون فيه فتحتين للهواء، يدخل الهواء من ناحية ويخرج من الناحية التانية. خلال أقل من ساعة هيكون الخطر كله زال. رجاء يا جماعة انشروا الفيديو ده ضروري جدا.